حي اطلب يا جناب الاستاذ. انا جاي لك في حاجه صعبه شويه. مفيش حاجه تصعب على اسيادنا، الصعب يلين والصخر فازلين. حي انا عايز اعرف المستقبل. طلبك مجاب يا ابن الاحباب. بتسأل عن الشغل ولا العشق ولا الرزق؟ يعني حاجه زي كده يعني. عايز اعرف اداء البورصه في ال10 سنين الجايين. اداء مين يا فندم؟ اداء البورصه العالميه. بس دي محدش يقدر يتنبأ بيها. ازاي بس؟ امال الاسياد بيعملوا ايه؟ حاطين فلوسهم في البورصه. انت طلعت فعلا دجال زي ما بيقول. فاشل. استنى، معايا مكالمه من حد بتحبه. الو حازم حبيبي، وحشتني قوي. ده صوت بابا الله يرحمه. ايه رايك بقى؟ بابا احط فلوسي في ابل ولا انفيديا ولا السوق الصيني؟ طب مش هتسألني على الورث أو السر اللي كنت مخبيه عليك طول حياتك؟ هل السر ده له علاقه بأذون الخزانه؟ ايه الإحراج ده؟ أنا مش جاهز للأسئلة دي خالص. ما تقول له حاجة يا مولانا. انا هجيبها له من الاخر. بص هناك. بابا الله يرحمه. الحمد لله على السلامه بابا. البنك الفيدرالي هيعلي الفايده ولا لا؟ حبيبي انا مش جيبي مورجان. أعزائي المشاهدين السلام عليكم وبركاته، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج الدحيح. عزيزي المشاهد الجميل، تعال أخدك من إيدك ويلا بينا نطلع على البورصة الأمريكية. تعال نشوف الشركات الكبيرة المدرجة هناك. أبل، أمازون، إنفيديا، ميتا، سكر الحمدية، أبو قير للصلب، كله موجود. طبعا عزيز بهزر، سكر الحمدية خرج خلاص، السهم نزل جامد، ده في التفل فخرج. بهزر يا عزيز طبعا. شركات وول ستريت شركات كبيرة ومعروفة. المثير للغيبة إن بينهم عامل مشترك غريب. المستثمرين اللي بيمتلكوا أكبر كمية أسهم في الشركات دي دايما فيهم 3 أسامي ما بيتغيروش: بلاك روك وفانجارد وستيت ستريت. اسماء مكرره ودايما موجوده في قائمه اكبر ملاك الاسهم. حتى عزيزي الاسهم يتنافس بعضها، يعني عادي تلاقيهم يمتلكوا مايكروسوفت وابل مع بعض. تلاقيه بيستثمر في ديزني ونتفليكس، فايزر وجونسون اند جونسون. دول بيشجعوا البريمير ليج كله، واللي بيكسب بياخدوا معاه مكافاه. ليهم طايله في كل القطاعات الاقتصاديه اللي ممكن تتخيلها: تكنولوجيا، عقارات، طاقه، كل حاجه واي حاجه. الظاهره دي هتثير قلق الاقتصاديين والسياسيين والعامه. الدكتور محمود صلاح خبير المورائيات لو سمع ال3 دول هطلعهم لك سحالي. وبالدليل فكره يا عزيزي ان اي حد يمتلك عدد معين من الاسهم في شركه معينه مدرجه في البورصه، فهو بيمتلك مع الاسهم بتاعته حق التصويت على قرارات اللي بتتناقش في جمعيه الشركات دي العموميه. الشخص ده بيبقى له حقوق في ان هو يرفض حاجات معينه ويرجح حاجات معينه. وهنا السؤال: ازاي الشركات ال3 دول يمتلكوا كل هذه الاسهم؟ ايه اللي الشركات دي عملته عشان تصبح بالغنى ده انها تمتلك حصه كبيره من شركات عظيمه ومهمه زي ابل ومايكروسوفت وانفيديا وكل الشركات دي؟ عملوا ايه عشان يبقوا ماده ثريه لنظريات المؤامره اللي هتنتشر حواليهم دول؟ البعض كمان بيقول ان هم دول مجرد واجهه، دول واجهه لمجلس وراهم، الملاك الحقيقيين للاقتصاد العالمي. دول حكام الظل اللي بيدوروا اللعبه من ورا الستار ويقرروا الشركات دي هتعمل ايه ومش هتعمل ايه. ها يا عزيزي، ان زي اغلب نظريات المؤامره الكلام ده فيه ذره حقيقه مع الكثير والكثير من صناعه المحتوى والبهارات. العاده يا عزيزي الحقيقه هتكون اعقد بكتير مما نتخيله. تعالى يا عزيزي اخدك لسيناريو تخيلي. تخيل يا عزيزي ان انت معاك $1,000,000. ايه؟ انا؟ ربنا يخليك. مش بس كده، دول $1,000,000 زايدين عن حاجتك. عن حاجتي انا يا ابو حميد. ربنا يكرمك ابو حميد. انا عايز اقول لك ان انا بكمل عشاء شتيمه، انا بفطر اهانات. دلوقتي يا عزيزي انت مستثمر، قلت خلاص بدل ما اركن فلوسي هتروح يا عزيزي تضارب في البورصه. الف مبروك، انت عشان ما عندكش اي خبره وما عندكش اي نظريه واستراتيجيه انت خسرت في البورصه. على عكس كل اللي هيقولوه لك خبراء التداول واعلانات اليوتيوب اياها، تحقيق مكاسب كبيره لفتره طويله ومستمره في حاجه زي البورصه حاجه مش سهله خالص. اول قاعده محتاج تلتزم بيها ان انت لا تضع بيضك كله في سله واحده. ما ينفعش لو انت مش خبير تروح بكل فلوسك تشتري سهم شركه بعينها. تخيل يا عزيزي انت حطيت فلوسك كلها في تسلا، ايلون ماسك صاحب الرئيس الامريكي، فالسهم في الطالع. بعدها فتره كده تصحى الصبح يا مؤمن تلاقي ايلون ماسك مش عاجبه الرئيس الامريكي. المشكله ان الرئيس الامريكي هو كمان مش عاجبه ايلون ماسك، فتلاقي اسهمك بتقع وفلوسك بتروح مع انك استثمرت في تسلا. ايلون ماسك صاحب الرئيس الامريكي داخل حتى معاه في فلوسك ياخدها ويجري. كمان يا عزيزي زي ما انت ما ينفعش تحط فلوسك كلها في شركه بعينها، ما ينفعش برضه تحط فلوسك في قطاع بعينه او حتى قطاعات قريبه من بعض. فلو حصل كارثه هنا هتسمع في اللي حواليه. تخيل انت حطيت فلوسك كلها في الفاينانشال سيستم سنه 2007. سنه 2008 الناس فرحانه بحسن شحاته وانت بتشحت. المقصود هنا ان انت ما تحطش فلوسك في حاجات بتعمل نفس النشاط او نشاط قريب من بعضه، زي مثلا انت تحط فلوسك في شركه سياحه والنص الثاني تحطه في شركه طيران، لان لو حصل حاجه بتضر السياحه فالطيران هيقف. والعكس. الحقيقه ان توزيع الاستثمارات واختيار الاسهم بذكاء وبناء محفظه استثماريه
عاليه تقدر تحقق ربح، ده علم يا عزيزي، علم محتاج دراسه وتفرغ، كمان محتاج مبلغ ضخم يسمح لك ان انت توزع استثماراتك بين اكتر من حاجه، بحيث ان لو مجال اتاثر يبقى عندك استثمارات تانية. وهنا بيظهر ما يسمى بصندوق الاستثمار، الانفستمنت فند. ده حاجه مهمه جدا، فكرتها ببساطه بتعتمد على ان شركه متخصصه بتفتح صندوق معين، المستثمرين يحطوا فلوسهم في هذا الصندوق، الشركه دي بتعين مجموعه من الخبراء يشغلوا الفلوس دي بالنيابه عنهم مقابل رسوم سنويه، ده بيبقى اسمه مانج فاند اكتيف انفستمنت. كل صندوق هتلاقيه عنده تخصص في نوع معين من الاستثمارات، ايش عقارات، ايش سندات، واخره واخره. الفكره الاساسيه ان كميه الفلوس الكبيره اللي بتتحط في الصندوق دي هتسمح بتنوع واستراتيجيات معقده. التنوع ده مستحيل كل مستثمر من اللي حط فلوسهم يقدر يعمله لوحده، وده بيبان قوي في حاله الصندوق اللي بيتم تخصيصه في الاستثمار لاسهم تحديدا، لان المستثمر لما بيحط فلوسه في الصندوق مش بيكون مالك لسهم شركه او اتنين، لا بيبقى عنده نسبه من الصندوق ككل. والصندوق لانه جواه مئات والاف المستثمرين، كل واحد جايب فلوسه وحاططها جوه، فهنا ممكن الصندوق يشتري اسهم في مئات الشركات. هنا المستثمر هيحس بامان اكبر، ما هو لازم واحد في دول يكسب. يعني انت لو مستثمر حطيت لي $100 والصندوق ده بيستثمر في 100 شركه، فانت معاك $1 في كل شركه. صناعه الصناديق اللي بتستثمر في البورصه الامريكيه عمرها قريب من ال100 سنه، دي صناعه بدات تقريبا في عشرات القرن الماضي، وكانت في اغلبها صناديق مغلقه. يعني الشركه بتقوم طالعه، يا جماعه احنا هنعمل صندوق جديد، الطلعه دي يا جماعه محتاجه $100 مليون، ويقعدوا بقى يلموا الاجره من المستثمرين. يلا بقى مع بعض يا حضرات، مين معاه 3، انت ليك 10، انت ليك 5، نلم الاجره، واول ما نوصل لل$100 مليون نجمعهم، نقول للناس شكرا العدد كمل، واطلع يلا على الاستثمار بتاعك. اللي بيحصل بقى في الخمسينات ان في مدينه بوسطن بيظهر وبيزدهر شركات بتعتمد على الصناديق المفتوحه، مش متأيدين بمبلغ معين اول ما نوصل له هنحمل بعديه، لا احنا عندنا مرونه في حجم الفلوس اللي داخله واللي خارجه. ده يا عزيزي بيفتح مجال للناس اللي مش بالضروره يبقى معاهم ملايين، الناس البسيطه يقدروا دلوقتي يخشوا يستفيدوا من خدمات المديرين المحترفين اللي عندهم خبره في الاستثمار. الشركات دي فضلت تكبر وتنافس في جذب المستثمرين لحد ما بتيجي سنه 1974 لما عالم الاقتصاد الامريكي الحائز على جائزه نوبل في الاقتصاد بول سامويلسون بيكتب مقال يقيم اداء هذه الصناديق، وبياكد للناس اللي كانت شاكه فيه. هخرج يا عزيزي وارجع اكمل. ايه ابو حميد، الصناديق مالها الناس كانت شاكه فيها ليه؟ هخرج وارجع اكمل. بول هيقول ان على مدار السنين اداء مديرين صناديق الاستثمار في البورصه، الناس الخبراء اللي فاهمين المعلمين اللي دارسين الشغلانه، الناس بتجري وراهم وتقول لهم والنبي سنيور بروفافور خد شغل فلوسي معاك يا خبير، طلع يا عزيزي خوابير. ايه ابو حميد انا عايز $1 مليون بتوع بسرعه اللي خدتهم في الفرديه اللي فاتت. ايه يا عزيزي استنى شويه عليا، هعوضهم لك في فرديه ثانيه وهتكسب قدام. $1 مليون ايه يا ابني في حاله عن الاقتصاد؟ ده كلام فاضي بالنسبه لي. بقول لك الصندوق بيبدا ب100. الراجل هيبين لنا بالدليل الاحصائي ان الخبراء دول ادائهم مش افضل حاجه، بالاخص على المدى الطويل. الناس الخبيره دي لو جيت قارنت مستواهم بمستوى السوق العادي هتلاقيهم مش شاطرين قوي. يعني يا ابو حميد الكلام ده؟ يعني المستثمرين دول فشله؟ يعني ايه الكلام ده يا ابو حميد؟ احنا يا عزيزي في البورصه نقدر نقارن الاداء السنوي لسهم اي شركه، نقيمه باننا نقارن سعره في اول السنه وفي اخر السنه. لو سعر السهم في اول السنه كان $100 وفي اخرها $130، اذا السهم ده زاد 30%. لو السهم بقى ب$96 يبقى السهم بتاعنا خسر 4%. طب نعمل ايه لو عايزين نقيم حجم سوق المال بالكامل؟ اداء البورصه كلها مش مجرد شركه او اتنين. هنا بنبص على المؤشرات، الاندكسز دي عباره عن وسيله لتقييم الشركات الكتير دي كلها مع بعض، وسيله من وسائل التلخيص. لو عايز تحكم على اداء البورصه المصريه مثلا ممكن تبص على مؤشر الEGX 100، ده بيقيس لك اداء اكبر 100 شركه مدرجه في البورصه المصريه، فالCIB والسويدي وطلعت مصطفى كل دول ربنا يزيدهم. لو عايز تقيس بورصه لندن فهتلاقي الFTSE 100، ده مؤشر لاكبر 100 شركه في بورصه لندن، وهكذا وهكذا وهكذا. في البورصه الامريكيه اهم مؤشر هو الSP 500، ده اللي بيقيس اداء 500 من اكبر الشركات المدرجه في امريكا. الصندوق مثلا اللي هيستثمر في البورصه الامريكيه لازم كل سنه عشان يعرف هو عمل كويس ولا وحش يقارن نفسه بالS&P 500، مقارنه بتحدد فشل او نجاح هذا الصندوق. يعني مثلا لو الS&P 500 خسر في سنه 7% وصندوق استثماري مشغل فلوسك في البورصه طلع في نفس السنه خسران 3% بس، اذا ده صندوق محترم، ده غالب الSP 500، ده شاطر، ده صندوق شاطر. رغم الظروف هو قدر يخسر اقل. انما بقى لو المؤشر ده الS&P 500 كسبان 15% والصندوق المانج كسبان 10%، هنا يبقى الصندوق مش شاف شغل كويس، لان انا كان ممكن احط فلوسي في المؤشر البيزك العادي منه واكسب اكتر. طبعا بالنسبه للصناديق المثالي هو انه يبقى كسبان اكتر من السوق وهو طالع كله. الصندوق لما يحقق ربح اعلى من الS&P 500 يبقى فعلا حلل فلوسه وشغله كسب، عمل لك ربح ما كنتش هتعرف تعمله من غيره. طبقا بقى لبول سامويلسون لو بصيت لكل صندوق هتلاقيه سنه في العالي وسنه في الواطي، لكن على المدى الطويل بقى هتلاقي الS&P
500 اعلى منهم على اللونج ران، بمعنى ان لو انت حطيت فلوسك في السوق على المدى الطويل هتكسب الخبراء. يا نهار اسود يا ابو حميد، ده كلام خطير. الكلام ده على مسؤوليتي او على مسؤوليه الحائز على جائزه نوبل الاقتصاد. هنا بول سامويلسون بيقترح فكره جهنميه، فكره هتغير مفهومنا عن الاستثمار في البورصه الامريكيه للابد. الراجل ببساطه هيقرر ان هو يفكر بره الصندوق. الفكره كالتالي: بما ان على المدى البعيد اداء الصناديق مش افضل من مؤشر الاس بي 500، طب ما نعمل صندوق مش هدفه اصلا ان هو يتفوق على مؤشر الاس بي 500، ولكن الهدف ان احنا نحاكي هذا المؤشر بالظبط. يعني هنعمل صندوق ناخد له فلوس من اول السي اوز بتوع الشركات لحد محمد صاحبك اللي داخل البورصه ب 100 جنيه بيجرب. صندوق مفتوح نجمع الفلوس دي كلها، وبدل ما نديها للخبراء ومديرين المحافظ والناس اصحاب الخبره والناس اصحاب الذكاء، الناس اللي بتقول لنا هنبيع ايه وهنشتري ايه، المانج فاند، لا احنا هنعمل حاجه بقى ايه اسمها باسيف فاند، صندوق خامل من غير لا مديرين ولا خبراء. هنبقى دلاديل للمؤشر. الاس بي 500 يقول لنا يمين نروح يمين، يقول لنا شمال نروح شمال. دي يا عزيز نظريه اقتصاديه انا سقطها، بسميها صندوق الامعه، صندوق ماشي ورا المؤشر. احنا هنشوف المؤشر ونشتري كل اللي فيه، هنجيب اسهم في ال 500 شركه على بعض، وبكده المستثمرين هيقدروا يحققوا تنوع حقيقي، مخاطر قليله وارباح معقوله، وده لان فلوسهم متوزعه على عدد شركات كبير جدا، شركات منتشره في كل القطاعات. طبعا يا عزيزي الموضوع زي اغلب المواضيع للاسف ليس بهذه البساطه، هو للاسف وبرضه لحسن الحظ، لان انا شغلي معتمد المواضيع ليست بسيطه، فانا جاي ابسطها، بس هي ما هياش بسيطه قوي بحيث انا ما بقاش ليا 3 لازمه. فانت عايزني بس مش محتاجني، مش هتموت من غيري بس بتتبسط بيا، المفروض يعني صح؟ ده تعريف الدحيح والعلاقات التوكسيك. ده يا عزيزي لان المؤشر مش بيعبر عن ال 500 شركه بالتساوي، وانما عشان يعكس حاله السوق بدقه فهو بيدي وزن اكبر للشركات الكبيره ووزن اقل للشركات اللي في الديل في قائمه ال 500. كل فتره المؤشر بيعيد حساباته، لو الشركه كبرت بيزود من تاثيرها، لو الشركه صغرت بيقلل من تاثيرها. الشركات اللي بتتراجع في التصنيف بتهبط، والمظاليم اللي اشتغلوا نفسهم بيصعدوا للممتاز وبيلعبوا. الحل ان احنا في هذا الصندوق الجديد بنراقب المؤشر وبنعمل زيه بالظبط، هنوزع فلوس الصندوق بنفس الطريقه بتاعه المؤشر من غير لا نسبه زياده ولا نسبه ناقصه، بالهلله كله بالهلله. لو حذفوا شركه من المؤشر هنبيع اسهمها، اضافوا شركه هنشتريها فورا، انسحاق كامل للمؤشر. واحمد ما تاخذنيش، انا عندي سؤال، المؤشر ده طبيعي في شركات بتنافس بعض، احنا هنا هنلعب مع مين؟ هنحط فلوسنا مع مين؟ هنا يا عزيزي الموضوع سهل، احنا مش هنعمل زي ما الصناديق بتعمل ونفضل نفاضل منهم، يا ترى تبقى اندرويد جوجل ولا اي او اس ابل، لا مفيش الكلام ده. احنا هنبص على المؤشر سي فيرست كله، اوبر وليفت وسويفل كله معانا، هنشوف المؤشر بيدي وزن قد ايه لكل شركه ونشتري اسهم حتى في الشركات المتنافسه بنفس النسب بتاعت الصندوق. المقاله دي يا عزيزي اول ما هيقراها المستثمر جون بوجل هيجري في مكتبه ويقول انا صح انا صح. المستثمر المحترف ده كان مؤمن بهذه الفكره من اكتر من 20 سنه، واللي هيعمله بوجل من بعد كده هو اللي هيحط حجر الاساس في امبراطوريه الشركات الثلاثه. تركز بقى يا عزيزي معايا تعرف الراجل ده عمل ايه عشان تعمل ثروتك. بوجل كان طالب طول عمره متفوق، دخل جامعة برينستون بمنحة وتخصص في الاقتصاد، وفضل 1.5 سنة يشتغل في بحث التخرج بتاعه على فكرة صناديق الاستثمار ودورها في البورصة، وهيوصل من بحثه لنفس فكرة بول اللي قلت لك عنها دي. يا اخوانا اداء الصناديق المدارة مش احسن من اداء المؤشر على المدى الطويل، سيبكوا من الفشخرة الفارغة، اتبعوا المؤشر. بوجل اتخرج سنة 1951 بتقدير امتياز، وتعين فورا في شركة ويلينغتون فاند، واحدة من انجح شركات إدارة الصناديق في بوسط، وتعتبر مركز صناعة الصناديق في أمريكا حتى يومنا هذا. بوجل هيفضل يترقى لحد ما يبقى رئيس مجلس الإدارة، بس مع الوقت هيبدأ يحصل عليه ضغط. مشكلة يا عزيزي إن بوجل كان راجل محافظ شوية، استثمارات محافظة، مش عايزين مكاسب كتير عشان ما نخسرش فلوسنا كلها. مشكلة بقى يا عزيزي دي مجلس الإدارة ما كانش عاجبه الكلام ده، هو شايف الناس عمالة تكسب عايز هو كمان يكسب، نو ريسك نو فن يا بيه، ورينا الشطارة. والراجل يا عزيزي كان في خير وشر. بتبدأ يا عزيزي الخلافات تتطور لحد ما ويلينغتون بترفضه بعد أكتر من 23 سنة خدمة. هنا بوجل هيقرر ان هو يبدا من جديد، والمره دي هيبقى عنده تصميم اكبر ان هو يمشي اللي في دماغه. هيبدا يقنع بعض الصناديق اللي كانوا تحت اداره ويلينغتون ان هم ينفصلوا ويجوا يشتغلوا تحت اداره شركته الجديده، زي ما صاب الحلاق كده يفتح محل جنب الحلاق ويبدا يجيب زباينه. نفس الصنايعي الشاطر، الكرسي بس هو اللي اتغير وبقت فلوسك ما بتروحش لواحد مفتري. ولما بيقرا مقاله بول سامويلسون اللي قلت لك عنها ثقته في نفسه هتزيد جدا، وهيلاقي ان دي علامه واشاره ان هو بيفكر صح. اللي ما تعرفوش يا عزيزي ان شركه ويلينغتون اتسمت تيمنا بدوق ويلينغتون، الجنرال ارثر ويلزلي، الراجل اللي كسب نابليون في معركه ووترلو. بوجل هيسمع القصه ومش هيقرر ان هو يبدع، هيقول لك انا هسمي شركتي بنفس الطريقه، مدرسته في الحياه بيتبع مؤشرات، فيسمي شركته الجديده فانجارد على اسم سفينه الادميرال نيلسون، وهو واحد من كبار قاده البحريه البريطانيه في نفس الفتره التاريخيه اللي كان فيها دوق ويلينغتون. مؤشر فولور. يوم 31 ديسمبر سنه 1975 فانجارد بتعلن عن اول صندوق مؤشر خامل في تاريخ امريكا، فيرست اندكس انفستمنت تراست. يا نهار اسود كل ده وخامل، تخيل عزيزي لو صحي لك. ده عزيزي صندوق بلا مديرين وبيشتغل
دخل كويس يا ابو حميد. شوف، صندوق عديم الشخصيه بيتبع مؤشر الاس بي 500 بلا اي جدال ولا نقاش. وعشان بوجل يقنع المستثمرين بفكره الصندوق هيحط المستثمرين في فرضيه شبه اللي حاططك فيها في اول حلقه. تخيل معاك $1,000,000 وعايز تستثمرهم، بس طبعا على عكسك المستثمرين كان معاهم $1,000,000 كانوش محتاجين يتخيلوا. تخيل نفسك يا المستثمر حطيت $1,000,000 سنه 1945 وسبتهم في البورصه الامريكيه في المؤشر. سبتهم كام؟ 30 سنه، وجيت تسحبهم سنه 1975 السنه اللي هو كان بيحاول يقنعهم بالفكره. قال لهم بصوا بقى على فلوسكم كده عامله ازاي بعد 30 سنه. اللي حط فلوسه في صندوق مانجد ايجابي اللي هو ادى فلوس لحد خبير هيلاقي معاه تقريبا $16 مليون. الله اكبر يا ابو حميد، ده رقم ممتاز. بس تعالى يا عزيزي نشوف الامع الفولور عمل ايه. الراجل اللي ساب فلوسه في صندوق خامل وساب نفسه للمؤشر يرفعه هتلاقيه عامل تقريبا $25 مليون. $1,000,000 رجعت له 25، يعني تقريبا كل سنه المليون بيجي عليه مليون. مش بس كده يا عزيزي، اداره الصندوق الاكتف اللي هو بيديروا خبراء لازم تدفع لهم فلوس. الخبراء دول ما بيشتغلوش ببلاش، في رسوم سنويه مقابل شغلهم. لكن في الصندوق الخامل تقريبا ما فيش رسوم، حاجات بسيطه جدا. ده لان ما عندهمش نفس عدد الموظفين ولا في خبراء بنعينهم. بوجل لف على المستثمرين وعرض مميزات الاستثمار في الصندوق الخامل. كان حلمه يا حبيبي يلم من 50 ل $100 مليون، حاجه كده بس يبدا بيهم الصندوق يمكن ربنا يكرمه. ولكن بعد 8 شهور من اللف، برزنتيشن رايح وميتنج جاي، ما قدرش يلم غير $12 مليون بالعافيه، مبلغ ما يكفيش انه يبني الاستراتيجيه بتاعته اصلا. لدرجه ان اللي حواليه اقترحوا ان هو يرجع الفلوس دي للمستثمرين تاني. وهنا سبب في الفشل واضح، لان الفرق بين الاسلوبين سواء الاستثمار الاكتف او الباسيف الخامل او الايجابي، الفرق ده بيبان على مدى زمن طويل جدا. في حين ناس كتير من اللي بتحط فلوسها في البورصه عندها حلم الثراء السريع، الضربه اللي بتجيب فلوس، لكن انا لسه استنى 30 سنه واشوف انا كسبت ايه وخسرت ايه، اعمل ايه بالفلوس وقتها. خد بالك من حاجه كمان يا عزيزي، اللي بيطرحه جوجل ده اعلان حرب صريحه على الخبراء، على البيزنس موديلز التانيه. الراجل بيشن معركه، بيشن حرب على كل مديرين الصناديق المختلفه. في واحد وقف في وش صناعه كامله قال لهم انتوا يا جماعه مالكمش لازمه، انتوا ايه؟ طبعا يا عزيزي الصناديق ما سكتتش وفضلوا يتريقوا عليه. الراجل بقى ماده للسخريه والتنمر، لدرجه ان هم سموا الصندوق بتاعه بالبوجلز فولي، يعني الفكره الهبله بتاعت بوجل. خبراء على الاستثمار قال لك فكر فيها ببساطه كده، انت راجل عيان مريض بتروح لدكتور متوسط، لو عندك قضيه صعبه هتروح لمحامي متوسط، بقياس بقى لو هتستثمر فلوسك. فهل بقى تقوم انت بقى رايح لي لواحد بيوعدك انه في احسن الحالات هيجيب لك متوسط السوق؟ لا، انت لازم تروح لحد بيوعدك باكبر عائد ممكن. الموضوع وصل ان شركات توزع منشورات في شوارع وول ستريت بيتقال فيها امنعوا صناديق المؤشرات، ده لان هم اعتبروا اسلوب الاستثمار الخامل حاجه مضاده للراسماليه. الراسماليه بايه؟ النظام العالمي الجديد اللي بيسود اللي بينتصر على الاتحاد السوفيتي، النظام اللي بيشجع المنافسه. اهم حاجه في هذه الصناعه تحقيق اكبر مكاسب، والخبراء اللي فاهمين اللي دارسين اللي بيركزوا بيختاروا الاسهم بعنايه هم احق بفلوسك. فانت بقى قدامك هانز فليك اللي بيلعب لعبه مفتوح وضغط عالي، وتروح تمضي على عبد العال عشان ضامن لك نقطه في الماتش. بلاش توسط بقى، بلاش تبقى تفكيرك تفكير متوسط، ارتقي. الموضوع ما وقفش لحد هنا، دول كمان اعتبروا صناديق المؤشرات بتروج للشيوعيه. ما انت لما تروح تشتري كل المنافسين من غير تفرقه، فرقت يعني كارل ماركس، بل انت تكاد تكون اخطر على النظام الراسمالي الامريكي من المكتب السياسي للحزب الشيوعي السوفيتي. ولكن مستر بوجل قرر ان هو يركب دماغه ويبدا بالمبلغ اللي معاه. خد بالك يا عزيزي ان احنا في منتصف السبعينات، اسواق المال الامريكيه بتزحف على بطنها، احنا في اسوأ احوالنا، احنا طالعين من كاسات كبير 73 والمقاطعه بقى لها سنتين، برميل النفط في العالي، الدنيا اسعارها مولعه، المستهلك الامريكي يا حبيب قلبي مشفوط. الانهيار ده كان اسبابه كتير، زي مثلا اعلان فك الارتباط بين الدولار والذهب، وزي ما قلت لك حرب 73 كانت لسه من سنتين، فازمه غلاء اسعار البترول كانت لسه شغاله، مؤشر الاس ان بي 500 كانت ايدك منه والارض. اللي حصل يا عزيزي ان بعد بقى شويه اما الدنيا هديت كده والمستثمرين بداوا يخشوا ويشتروا اسهم تاني ويبدا ينتعش الاقتصاد الامريكي، فتلاقي المؤشر بعد ما كانت ايدك منه والارض بدا يتعافى والسوق ينتعش، واثار الانتعاش ده ظهرت بسرعه على المؤشر. بعد الكساد في السبعينات، في ال10 سنين اللي بعد كده ووصولا للثمانينات، مؤشر الاس بي 500 كان طالع زي ما يكون رهوان، حقق مكاسب تجاوزت ال 240%. 10 سنين من المكاسب. هنا الناس اللي استثمرت مع جون بوجل كسبوا مكاسب حلوه، مكاسب ما كانتش متوقعه. ال10 سنين من المكاسب دي ادت لفانجارد والصندوق بتاعها اسم مهم في السوق، وابتدى يخليها تطلع صناديق باستراتيجيات مختلفه، صناديق عشان تناسب احتياجات كل مستثمر. بعض الصناديق كانت صناديق تقليديه، قايمه على فكره ان في خبراء بياخدوا قرارات وبيشتروا. طب ليه يا ابو حميد عمل كده؟ ليه ما فضلش ماشي مع المؤشر على طول؟ ده عشان يا عزيزي القاعده اللي قلت لك عليها في الاول،
الاول ان انت ما تحطش بيضك كله في سله واحده، بما فيهم قاعده ان انت ما تحطش بيضك كله في سله واحده. هو ما حبش يخرج بره المنافسه بتاعه الصناديق الاكتيف. بعد الصناديق الثانيه لفانجارد بقت بتخدم نوع معين من المستثمرين، زي مثلا صناديق التقاعد، ولكن اغلب الصناديق بتاخد من الاستراتيجيه الاصليه بتاعه جوجل، الاستثمار الهادي اللي مخاطره قليله بنظره طويله المدى. كلنا عندنا ثقه في مستقبل الاقتصاد. فانجارد يا عزيزي بدات وتحت ايديها صناديق فيها حوالي $1.5 مليار، عشان بحلول سنه 1991 يبقى تحت ادارتهم $77 مليار، وضخ الفلوس في صناديق الاس ان بي بيزيد يوم عن التاني، وده معناه ان نسبه امتلاكها في الشركات الكبيره بدات هي كمان تزيد يوم عن التاني. اسهم فانجارد بتكتر في كل مكان بتستثمر فيه. وقتها يا عزيزي لما النموذج بدا ينجح كده والناس تشوف مليارات، ابتدى بقى المنافسين يقول لك ايه ده، لا ده الراجل طلع بيفهم، احنا نخف افهات بقى. الناس بدات تسلم بعبقريته، وبداوا هم كمان يعملوا صناديق مؤشرات، لحد ما بتيجي سنه 1993 وتحصل النقله الكبيره ويدخل المنافسه اللاعب الثاني من الثلاثه، واحده من اقدم المؤسسات الماليه في امريكا واللي تاريخها بيرجع لسنه 1792. المنافس هيرسخ افضليته لما يقبل سنه 93 بفكره مهمه جوجل كان نفسه رافضها. ايه يا ابو حميد الفكره دي؟ اخرج واجي لك. الاستثمار يا عزيز بيحتاج طول بال، دي اول حاجه بعلمها لك عن طريق الحبكه الدراميه. في صباح باكر سنة 1992 جوجل استقبل واحد اسمه نيثان موست، وهو أحد كبار مسؤولي البورصة الأمريكية. الراجل ده طرح عليه فكرة عادية هتزود من اهتمام الناس في إنها تستثمر في البورصة. يا عم جوجل إحنا عايزين الناس العادية تتحمس إنها تخش معانا في اللعبة دي، إيه رأيك إن إحنا نوفر للمستثمرين العاديين دول وسيلة سهلة وبسيطة عشان يقدروا من خلالها يستثمروا في صناديق المؤشرات بأقل وقت وبأقل مجهود وبأقل رسوم ممكنة؟ جوجل هيقول له يا حبيبي هو ده بالظبط اللي إحنا بنعمله في فانجارد بالفعل، ده شغل، ده أكل عيشي. الراجل هيقول له مش كفايه، لان المستثمر عشان يشتري حاجه في صندوق فانجارد لازم يروح الشركه ويقابل فلان ويمضي عقد ويقابل مدام فلانه وياخد ميعاد تاني ويا عالم، ولو عايز تخرج من الصندوق فعندك لسه مشوار وورق ودمغه. طيب يا جوجل ما تاخد صندوق المؤشر نفسه وتطرحه هو شخصيا في البورصه، يعني تاخد صندوق مؤشر كامل زي بتاع فانجارد بالظبط وتحوله لاسهم الناس تبيعها وتشتريها من غير ما تضطر تعدي عليك اصلا. بمعنى ان انا لما اكلم السمسار بدل ما اقول له اشتري لي السهم ده او اشتري السهم ده، لا اشتري لي سهم الصندوق بتاع فانجارد. مش لازم اروح بقى الفانجارد بنفسي واعمل الاوردر، معلش يا فندم على التاخير والاكل لسه خارج من قدامي حالا دلوقتي اهو جاي لك حالا. عايز تشارك معانا مش انت تروح فرع، اشتري اسهم الصندوق بتاعنا. عايز تخرج من عندنا هتروح تبيع اسهمك. فيبقى هنا عندنا صندوق متداول في البورصه ETF Exchange Traded Fund. الحقيقه يا عزيزي ان جوجل بدل ما يسمع الكلام ده ويقول ايه ده الله دي فكره عبقريه، جوجل سمع الكلام ده وما عجبوش خالص. انت كده هتلميها ابو قرش على ابو قرشين، انت كده هتخلي الناس تفضل باصه في المحفظه بتاعتها، تفضل باصه على ايه ده الصندوق طلع، ايه ده الصندوق نزل، فتبدا تتوتر ويا عالم ممكن تبيع. وده زي ما قلت لك يا بيه استثمار طويل المدى، انت كده هتدخل المستثمرين بعاداتهم السيئه يبوظوا الدنيا. بالك يا عزيزي التنظير مفيش اسهل منه، الكلام من مكاننا يبان سهل، اللي على البر عوام، بس لما تبقى في قلب السوق وشايف لي اسهم شركات طالعه وسهمها بيحلق وطالع لفوق، ساعتها الناس بتنسى قواعد الاستثمار والبيض اللي في السله. يقول لك ايه ده انا عمال بطلع قد كده وشوف السهم ده طالع لحد فين. كله بيسحب فلوسه من الصناديق ويروح يراهن على الاسهم اللي بتطلع، وقت الانهيار بيسحبوا فلوسهم حتى لو كانت بخساره ويحطوهم تحت البلاطه، مع ان احسن وقت تستثمر فيه هو وقت النزول. جوجل كان عايز الناس كلها تحط فلوسها في المؤشر وتنساها. جوجل كان شايف ان التسهيل ده مش في مصلحه الفكره. نيسان هيقول له براحتك، ويقوم رايح بعدها لستيت ستريت بعد ما يكون طور فكرته هيعرضها عليهم فيتحمسوا لها جدا. وبالفعل سنه 1993 ستيت ستريت هتقدم اول صندوق متداول في البورصه بيحاكي اداء الاس بي 500، صندوق اسمه الاس بي دي ار واللي هيتعرف في السوق باسم روش سبايدر. ها يا عزيزي رجل الشارع العادي بقى فجاه قدامه سهم، السهم ده بيخليه بيشارك في صندوق استثماري كبير بتكلفه كام؟ اقل من $50. $50 وتمتلك حصه في اكبر 500 شركه في الولايات المتحده الامريكيه. ثمن 6 سندوتشات هوت دوج. صندوق سبايدر بيتحول لواحد من اكبر صناديق الاستثمار في البورصه، وستيت ستريت بتبدا تعمل صناديق مختلفه ومتنوعه، كل ده تحت براند سبايدر عنكبوت. وكالعاده يا عزيزي اول ما الفكره بتنجح الكل بيجري عشان يقلدها، والبورصه بتتملي باسهم الاي تي افس على كل شكل ولون، اللي انت عايزه هتلاقيه، حتى الصناديق الاكتف المضاره فكتير منها بدا يطرح نفسه للتداول هو كمان. بيفضل يا عزيزي الوضع كده لحد ما تيجي سنه 2000 وبنك باركليز الشهير يقرر يدخل اللعبه ويعمل براند جديد اسمه اي شيرز، وتحت الاي شيرز دي هنفتح الباب على البحري اللي عايز يستثمر ينور. باركليز بيعلنوا عن طرح 47 صندوق استثماري للتداول في البورصه، 47 يناسبوا كل الاستراتيجيات اللي تخطر على بالك، سلطه كل اللي انت عايزه. واحد من الصناديق دي صندوق بيتابع مؤشرنا المفضل الاس بي 500، صناديق ثانيه بتتابع مؤشرات مختلفه زي مثلا
مؤشر الداو جونز، ده مؤشر بيتابع 30 من كبار الشركات الامريكيه، ومؤشر الراسل 2000 اللي بيتابع اداء 2000 من الشركات الصغيره نسبيا اللي برضو موجودين في البورصه الامريكيه. مع الوقت بقى في تنافس بين شركات اداره الصناديق في انها تشوف المؤشرات المختلفه او حتى تخترع مؤشرات من دماغها. هات لي يا ابني مؤشر الشركات بتاعه الادويه، هات لي يا ابني مؤشر شركات السلاح، هات لي يا ابني مؤشر شركات الاستثمار العقاري. كترت يا عزيزي المؤشرات والصناديق بقت هيصه. من ناحيه ثانيه جوجل كان خلاص حجز مكانه كاسطى كبير في الشغلانه، مستثمر صنايعي كده خبير الناس كلها بتبص له باحترام. وعلى منتصف التسعينات هتخرج المجلات الاقتصاديه المتخصصه بعناوين وماتشات بتقول جوجل وينز. الراجل اثبت كفاءته وخلى الناس تعترف بيه. كله اقر بلا شك ان فكره الاستثمار الخامل دي فكره ناجحه، فكره لازم يتبني عليها وتصبح جزء اساسي من المحفظه الاستثماريه. اي حد معاه فلوس لازم يرمي فلوس هنا. ولكن جوجل فضل متشكك في انه يطرح صناديقه في البورصه. الاي تي افس لسه مش داخله دماغه، لا ده كمان كان بيعتبر اللي بيحصل ابيوز للفكره بتاعته، وان المستثمرين بس يشوفوا كلمه مؤشر يقول لك ده اكيد حاجه امنه، دي حاجه متوازنه مخاطرها قليله، دايفرسيفايد. برغم تاني يا عزيزي مش كل المؤشرات متساويه مع بعض. ما ينفعش تقارن لي مؤشر كبير زي الاس ام بي 500 بمؤشرات اي كلام بيالفها اي مدير صندوق. ولكن يا عزيزي في سنه 2001 فانجارد بتخضع للسوق، وكمان بتخضع للطلب العالي على الصناديق المتداوله، وبتقرر انها تنافس صناديق ستيت ستريت. سبايدر هتعمل يا عزيزي براند جديد، وزي يا عزيزي ما قلت لك جوجل في الاسامي مش كرييتيف. لا الناس نجحت بسبايدر، عمل هو فايبر افعى. هتخش لي حشرات هخش لك زواحف. جوجل يا عزيزي بيكتشف بعد كده ان الاسم مخيف شويه، وده تقريبا خوف المستثمرين. يا حبايبي انت بتشجعني على الاستثمار في حاجه سامه، بقى انا اشوف المستثمرين عاجبهم سبايدر، وهنا هيغيروا الاسم ويخلوها فانجارد اي تي اف. يبدو ان موضوع الكريتيف ده ما لناش فيه، انا موظف. بندخل هنا يا عزيزي عصر جديد من الاستثمار في البورصه، عصر فيه عدد ضخم من المستثمرين عمرهم ما اشتروا سهم شركه بعينها، ولكن بيفضلوا يستثمروا في الصناديق سواء كانت خامله بتتبع المؤشرات وامعه او حتى ايجابيه بيديرها خبراء وبياخدوا ريسكات. والحفله يا عزيزي بتبدا والبورصه بتطلع والاس ام بي 500 بيحلق وكله بيعمل فلوس زي الرز. طبعا يا عزيزي وانت شايفني بتكلم كده ومرفع صوتي تعرف ايه اللي هيحصل بعدها؟ كارثه. طبعا يا عزيزي انت عارف الفقاعه العقاريه، اسكت مش فرقعت. احنا 2008 السنه اللي من غيرها كان نص محتواها الاقتصادي على الانترنت اتلغى. في 2008 بتحصل ازمه الديون العقاريه الامريكيه، الازمه اللي بتتسبب في واحده من اكبر الانهيارات في البورصه في التاريخ وبتخسف المؤشرات في الارض. في وسط العاصفه دي هيبقى في شخص بيراقب الموقف من بعيد. احنا كنا ملخومين في الخناق مع الزرازير والزرازير كانوا بيجروا ورانا. مين واقف بقى بيتفرج على الحركه دي من بعيد؟ سيد شيبه ابو حميد. واحد يا عزيزي مهم جدا لحد عصرنا هذا اسمه لاري فينك. لاري فينك اسم مهم جدا ان انت تعرفه. ليه؟ لانه مؤسس شركه بلاك روك، الشركه الثالثه البيج بوس. هو يا عزيزي وحش الامبراطوريات الثلاثه. فينك طول عمره مدير استثماري ناجح، تربيه شركات اداره الصناديق في بوسطن. نجمه لمع في الثمانينات بسبب شغله في شركه كبيره اسمها بلاك ستون. تركيز هذه الشركه مش على الشركات اللي هي مدرجه في البورصه، مش الشركات العامه المتداوله، ما بيركزوش على الاسهم. هدفهم الاستثمار في الشركات الخاصه الغير مطروحه في البورصه اصلا، البرايفت ايكويتي. كانوا مركزين في اداره شغل الاستحواذات والاندماجات، الميرجرز اند اكوزيشنز. ولكن تركيز الشركه دي مش على الاسهم والشركات العامه المتداوله في البورصه، وانما كانوا مركزين في الاستثمار في الشركات الخاصه، الشركات اللي مش موجوده في البورصه، ما يسمى بالبرايفت ايكويتي. عارف يا عزيزي صاحبك اللي عامل براند هودي وبيبيع 4 قطع في السنه ده برايفت ايكويتي، ده شركه خاصه لانها مش مدرجه في البورصه. طبعا في شركات خاصه مش مدرجه زي مثلا سبيس اكس قيمتها تتعدى 250 مليار دولار، دي شركه خاصه. يعني مش اي شركه، بس في شركات خاصه وشركات عامه. شركات عامه موجوده في البورصه تقدر تتداولها. الاكتتاب العام لما تبقى شركه خاصه عايزه بقى تخش البورصه. فبلاك ستون كانت شركه متخصصه في الشركات الخاصه، الشركات اللي مش موجوده في البورصه، والنهارده دي شركه كبيره جدا، اكبر شركه برايفت ايكويتي تقريبا في العالم. المهم فينك اللي كان موجود هناك بيروح وبيعمل شركه بلاك روك سنه 1988، بيأسسها كشركه تابعه للشركه الام بلاك ستون، وبيأسس يا عزيزي شركه اسمها بلاك روك. فهو يا عزيزي برضه واضح ان هو كرييتيف زي مستر جاك بوجل، فهو الشركه اسمها بلاك ستون، هو عمل بلاك روك. وبحلول سنه 1992 بلاك روك تكبر وبتنجح، وبيقرر فينك وشركائه ان هم يشتروا نصيب بلاك ستون ويبقوا شركه مستقله، عشان سنه 99 بلاك روك تتحول لواحده من اكبر الشركات لاداره الثروات في العالم، وبيتم طرح شركه بلاك روك في البورصه. في بدايه الالفينات فينك كان متابع موضوع الصناديق المتداوله، كان شايف انها حلوه وليها مستقبل، ولكن شركته كانت متخصصه في اشكال تانية من الاستثمار. كان شايف يعني على الاقل فتره من فترات ان من خرج من داره اتقل بمقداره، لسه عامل تيم جديد ويا عالم هيعرف ينافس الناس اللي موجوده في السوق بقالها ياما، ده فانجارد وستيت ستريت يا عم انا ماليش دعوه. يا عزيزي سنه 2009 بتجيله فرصه، بنك باركليز بعد الازمه العالميه بيبدا يترنح، تحول الى
بنك تصنيف زراعي، وبخبره فينك في مجال الاستحواذ لان هي دي فرصه العمر يروح لباركليز يعرض عليهم 13.5 مليار دولار مقابل براند اي شيرز والصناديق اللي فيه. وقتها كانت الفلوس اللي موجوده في الصناديق المتداوله في امريكا كلها ما تزيدش عن 700 مليار دولار. فناس كتير كانت شايفه ان اي شيرز ما تستاهلش الرقم الكبير ده، ايه الطبيعه مفرفره قدامك، ليه بتشتريها بالغالي؟ ولكن فينك كان بيراهن على ان هو ده المستقبل، احنا في المستقبل هنشهد نمو رهيب في الصناديق دي، وانا بقول لكم بعد الازمه المستثمرين هيرجعوا يتحمسوا يستثمروا تاني في الصناديق كوسيله لتقليل الخسائر اللي ممكن يتعرضوا لها وقت انهيار السوق. وبالفعل يا عزيزي صفقه استحواذ بلاك روك على اي شيرز هيتم تصنيفها على انها واحده من انجح حملات الاستحواذ في التاريخ، العلامه الفارقه اللي هتخلي الناس تشاور على باركليز ويقولوا انهم باعوا افضل واهم حاجه عملوها في تاريخهم، انتوا تخليتوا عن اهم حاجه كانت عندكم. والناس هتشاور على بلاك روك ويقولوا انهم لولا هذه الصفقه ما كانوش هيوصلوا لنجاحهم الحالي. لو خدتك يا عزيزي لوقتنا الحالي خليني اقول لك ان الارقام مفزعه. من ساعه الازمه العالميه لحد نص 2025 مؤشر الاس ان بي 500 زاد اكتر من 700%. ايه 740% للدقه. خد بالك يا عزيزي ده حصل في وقت عامل ازاي؟ قايمين من ازمه عالميه، دخلنا في واحد ترامب، هوبا لبسنا كوفيد، وباء عالمي مزلزل، وبعدها حرب اوروبيه بيشارك فيها تاني اكبر قوه نوويه في العالم، حرب روسيا واوكرانيا، تطلع منها تلاقي نفسك لابس في ترامب كمان بنسخه جديده اكثر شراسه وشراهه. كل ده والمؤشر عالي تقريبا 700%. بالرغم من كل الازمات والانهيارات كل مره المؤشر كان بيطلع اكتر من المره اللي قبلها، يطلع يرد على كل اللي شككوا فيه. البورصه الامريكيه بقى فيها تقريبا 4000 صندوق متداول بيعبروا عن كل انواع الاستراتيجيات الممكنه وغير الممكنه. الصناديق اللي كان فيها بتاع 700 مليار دولار سنه 2009 بقى حاليا عارف فيها كام؟ 10 تريليون دولار. انت لو بتكتبهم على الاله الحاسبه هتسهى في الصفر العاشر. تخيل بقى يا عزيزي لو بصينا على اكبر صناديق فيهم هنلاقيهم بتوع مين؟ بالظبط الثلاث شركات اللي ركبوا الترند من بدري. اكبر صندوق على الاطلاق هو صندوق فانجارد الاس بي 500، جواه حوالي 660 مليار دولار. ده يا عزيزي ما تقالش عليه صندوق، ده مستر صندوق، ده انت تقوم تقف له. بعدها يجي صندوق ستريت حوالي 600 مليار دولار. في المركز الثالث صندوق اي شيرز بحوالي 560 مليار دولار. يعني ابو احمد ده غلبان قوي ده وسطيهم. يا عزيزي ده نفس شعوري تجاه سميح ساويرس لما يقعد وسط اخواته كده. صعبان عليا انه اقل واحد في العيله في فوربس، بس هو على الاقل يقدر يشتري مني 13 بقى اهاليهم. دول يا عزيزي اكبر 3 شركات في البورصه الامريكيه. مش محتاج افكرك ان كل شركه من دول عندها صناديق تانية كتير موجوده في البورصه، ومن هنا بقى واضح جدا ليه هذه الشركات بتملك النسب الاكبر في كل حاجه. اللي حصل هو نتيجه حتميه لنجاح استراتيجيه الاستثمار الخامله والاخبار الكبير عليها كل سنه وكل شهر وكل يوم. الصناديق دي بيدخل لها مليارات المليارات وبيحطوها في الشركات الكبيره نيابه عن المستثمرين. فطبيعي مع الوقت واستراتيجيه الاستثمار المعروفه زي ما قلت لك انها مش هتخليهم يعملوا اختيارات مفاجئه، فهيفضلوا دايما سايقين على سرعه هاديه، وهيفضلوا دايما عندهم نسب ملكيه عاليه في كل الشركات الكبيره. مش بس الشركات يا عزيزي، خد بالك في يناير 2024 ظهر في امريكا صناديق متداوله للبيتكوين. اصحى للكلام، بقى في صناديق بتشتري البيتكوين بفلوس المستثمرين. في اقل من سنه الصناديق دي جمعت اكتر من 100 مليار دولار وبقى معاها فوق المليون و100 الف بيتكوين. وقريب جدا البيتكوين اللي مع الصناديق دي هتبقى اكتر من اللي مع ساتوشي ناكاموتو شخصيا مؤسس البيتكوين مجهول الهويه. مش محتاج اقول لك ان اكبر صندوق بيتداول بيتكوين هو برضه بتاع بلاك روك. ثانيه واحده يا ابو احمد، فرق ايه بقى الكلام اللي انت بتقوله ده عن الكلام اللي بيقول ان روتشايلد بيتحكموا في العالم وكل الكلام ده بتاع الماسونيه ونظريه المؤامره اللي انت تسخر منه ده؟ هو لسه شايفك على واحده من صفحات مناهضه الماسونيه ومعمول على وشك كده اكس، وبيقولوا يعني ان العين بتاعت الشر دي جواك وانت صدقتهم. حاسس ان دلوقتي مصدق؟ والله يا عزيزي انا شايف انها ما كانتش بادئه كده. على الورق صعود الشركات الثلاثه منطقي، الكلام ده حصل خلال سنين طويله. المحصله النهائيه ان هم بالفعل ليهم في كل حاجه. الحقيقه ان بطبيعه الحال الثلاث شركات دول بيواجهوا انتقادات متكرره بقالهم حوالي 10 سنين. ناس من الديمقراطيين والليبراليين في امريكا بيقولوا ان الشركات دي بتمارس نوع من الاحتكار لانهم بيديروا اكتر من 20 تريليون دولار. حجمهم كبير جدا وجدرهم مد جامد في الارض لدرجه ان لو واحده فيهم تعرضت لهزه او الانهيار سهل جدا انها تسحب الاقتصاد العالمي معاها. ومن هنا احنا لازم نكسرهم بقوانين مكافحه الاحتكار عشان نجبرهم ان هم ينقسموا شركات اصغر واصغر. الجمهوريين مع الديمقراطيين سوا بيتهموا الثلاثه بالتاثير على الاجندات السياسيه للشركات. الجمهوريين والديمقراطيين مجتمعين على حاجه. تخيل سنه 2020 مجموعه الامريكان ايكونوميك ليبرتيز بروجكت اتهمت بلاك روك انها بتصوت ضد كل المقترحات اللي بتقدم سياسات صديقه للبيئه. وسنه 2023 عضو الكونجرس الجمهوري جيم جوردن فتح تحقيق ضد فانجارد وبلاك روك بيتهمهم بالعكس تماما، انهم بيفرضوا على الشركات ممارسات ليبراليه واجندات صديقه للبيئه. محدش صاحب البيئه. فكل مره ضد الاتهامات دي الشركات كانت بتقدم نفس الردود. احنا شركات كبيره فعلا، لكن لازم تفتكروا حاجه مهمه قوي، ان الارقام الكبيره اللي معانا دي مش فلوسنا، دي فلوس المستثمرين. احنا مجرد ناس بتديرها بالنيابه عنهم. المستثمرين من
بمنتهى البساطه يقدروا يسحبوا فلوسهم كده في لحظه. فانجارد مثلا عندها اكتر من 50 مليون مستثمر في امريكا وبره امريكا، منهم ناس عاديه جدا ممكن يبقوا حاطين $1000، ومنهم صناديق سياديه وصناديق حكوميه بتديرها دول. بلاك روك مثلا هي اكبر شركه اداره اصول في العالم، بتدير حوالي $11.5 تريليون، ولكن ايراداتها السنه اللي فاتت في 2024 حوالي 20 مليار و400 مليون دولار. يا ابو حميد يا عزيز اسمعني، المستثمرين وشركات الاصول دي غلابه، دي ناس بتقضي عشاها اجتهاد. طبعا عايزين شويه فكه صغيرين مقارنه بالتريليونات اللي بيوجهوها. لو افتكرتم ايها الناس اللي بتنتقدنا ان دي فلوس ناس، هتكتشفوا ان الشركات دي مش بالحجم اللي الناس متخيلاه. اما بالنسبه لفكره ان هم بيحكموا العالم، خليني يا عزيز اسالك سؤال واحد ترد عليا بذمتك، حتى منظر عالم محكوم ده منظر عالم في حد بيتحكم فيه؟ تخيل مجلس اداره العالم اللي فيه ياد نصار ده، زمانهم قاعدين محتاسين، ده زمانهم محتاجين نلم لهم تبرعات ونشوفهم نساعدهم. مفيش دولتين عارفين يقعدوا على قهوه مع بعض. صحيح الثلاثه هم اكبر مالك لنسب في هذه الشركات، لكن كلمه اكبر مالك دي مش معناها ان عندهم حصه اغلبيه في اي شركه على الاطلاق. يعني ممكن فانجارد يبقى عندها اكبر كميه اسهم في شركه ابل، فده معناه تقريبا ان هم بيمتلكوا 9% من ابل. رئيس فانجارد ما ينفعش يرفع التليفون ويكلم تيم كوك ويقول له معلش ظبط لي العدسه بتاعه الايفون لان مش حلوه مش هتعجب الناس. لا، بقيه الشركه ملك ناس تانية. بلاش يا عزيزي ابل، فانجارد نفسها عندها 8% من اسهم شركه بلاك روك اللي هم المنافس بتاعهم، ولكن فانجارد ما تقدرش تخلي بلاك روك تعمل اي حاجه مش عايزاها، مع انها المنافس ومع انها معاها نسبه بس مش متحكمه. مش بس كده يا عزيزي، في 2023 شركه مورنينج ستار، شركه متخصصه في الابحاث الماليه، رصدت تصويت الشركات الثلاثه على 100 قرار. 100 قرار ليهم علاقه بالبيئه والحوكمه والاستدامه. بصوا كده ايه الشركات دي بتقول ايه في الشركات المختلفه اللي هم بيمتلكوا نسب منها، فلاقوا ان بلاك روك وافقت على 55 قرار، ستيت ستريت وافقت على 60 قرار، فانجارد 28 قرار. الثلاثه اسلوبهم واستراتيجيتهم مختلفين جدا، ما بيقعدوش مع بعض في اوضه ضلمه يتفقوا هيعملوا ايه، وفي اخر كل سنه كل شركه منهم بتطلع تقرير مفصل تماما بكل قرار صوتوا عليه والسبب والحيثيه والمنطق بتاع كل تصويت. لو عندك صبر يا عزيزي انزل بص على المصادر، هتلاقي كل تقرير فيهم 70-80 صفحه، واغلب الحاجات اللي يصوتوا عليها بتبقى اصلا حاجات اجرائيه وممله، وفي اكتر من 90% من الحالات بيصوتوا بالايجاب على اللي اداره كل شركه شايفاه. يعني كل واحد يمشي شغله زي ما هو عايز. كان نفسي يا عزيزي اقول لك ان في مؤامره، بس للاسف العالم ممل. هي دي على فكره ممكن تبقى مؤامرته. طالما يا عزيزي الحلقه دي نزلت وانت بتشوفها يبقى مفيش مؤامره، او دفعوا لي رشوه عشان اقول ان مفيش مؤامره. وانت عارف يا عزيزي ان انا لا اشترى بالجنيه المصري. ممكن نتكلم في الاسترليني، سامع باركليز؟ ولكن يا عزيزي كل اللي بقوله لك ما يمنعش ان الشركات الثلاثه ومعاهم شركات اداره الاصول عموما بيمثلوا ما يشبه جبهه قويه قدام اي حكومه امريكيه بتحاول تفرض قيود على نشاطها، او حتى تزود عليهم رقابه تقلل من توسعهم وانتشارهم. هو مش كيان شرير مسيطر على كل تفصيله في العالم، ولا هم مجموعه من الملائكه، هم شركات بتسعى للربح بس. في كل الحالات يا عزيزي الشركات الثلاثه في كل مره بيطلعوا يتكلموا فيها بيقولوا ان اجندتهم الوحيده هي رضا العميل. عندهم مسؤوليه واحده اساسيه، ان هم يحققوا اكبر ربح للمستثمرين اللي معاهم، والهدف ده عندهم اهم من اي اجنده على الاطلاق. الحقيقه يا عزيزي مفيش حد بيضرب حد على ايده عشان يستثمر في SP 500. في مئات من صناديق الاستثمار المبنيه بشكل صريح، مبنيه على اسس سياسيه واسس اخلاقيه، زي مثلا الصناديق الاستثماريه اللي بتراعي ضوابط الشريعه الاسلاميه، والصناديق اللي بتركز على الشركات صديقه البيئه، وفي صناديق عمرها ما هتحط مليم في شركات او كحول، وصناديق مستحيل تحط سنت في شركات النفط او الوقود الاحفوري. وعلى الناحيه الثانيه ممكن تلاقي صناديق للسلاح، دي صناديق طبعا وقت الحروب الله بتشخلل. شوف انت بقى اليومين دول لو اشتريت لك سهم فيه طبنجتين هتعمل ايه؟ اوعى يا عزيزي ارجوك، فكره الشركات دي بتاخدها بتقتلنا فعلا، فتبقى انت عزيزي بفلوسك بتمول عمليه اغتيالك. القائمه يا عزيزي طويله والسوق مفتوح، وشركات اداره الاصول مفيش اكتر منها، وما يهمهاش غير رضا العميل وسعر السهم. احط قلبي وافكاري واجندتي، اي حاجه عايز تعضها عضها، بس ما تعضش سعر سهمي وعميل اللي بيعلم من سعر سهمي. لو بكره الصبح يا عزيزي الناس كلها قررت انها مش هتحط مليم في شركه سلاح، فشركات اداره الاصول هتطلع في الشارع تهتف لا للحرب. ولو المستثمرين اغلبهم قرروا ان هم يساندوا اجنده ترامب، شركات اداره الاصول هتلبس بوريك برتقاني. المؤامره الحقيقيه هي جماعيه جدا. الناس يا عزيزي لما بتختار بلسانها بتختار اختيارات تخدم البيئه والعداله والحريه والحق والجمال والخير، لكن لما تيجي تختار بفلوسك تفكر بمحفظتك مش هيهمك غير مين هيكسبك اكتر، مش هيهمك غير العائد. شوف بوجل يا عزيزي توفى سنه 2019 عن عمر 89 سنه، لعب على مدار حياته دور محوري في ان الاستثمار في البورصه يكون في متناول الناس العاديه، وفر لملايين البشر فرص استثمار ضخمه بمقابل صغير جدا ما كانوش يحلموا بيه. لما كان بيتسال ايه افضل نصيحه استثماريه للشباب الصغير، كان بيقول ان اي شاب المفروض يحط المبلغ اللي يقدر عليه في مؤشر SP 500، بعد كده يحاول يخصص مبلغ ثابت يحط كل شهر في هذا المؤشر، وبعدها ستي ذا كورس، خليك على الطريق. حصلت مصيبه والسوق انهار، تماسك ما تقلقش، حط الفلوس بتاعت كل شهر وخليك على الطريق. الدنيا فرقعت والناس بتجري ورا اخر موضه
النهارده في الكريبتو او الاي اي، خليك ثابت على الطريق. في اخر حياتك الفلوس دي مش هتخليك ثري ثراء فاحش، ولكن هيكون معاك فلوس بتكبر وبتزيد وتخليك تعيش حياه كريمه. فلوس على المدى الطويل هتبقى اكتر بكتير من لو لعبت لعبه التداول وانت مش مجالك. طبعا يا عزيزي دي ليست نصيحه استثماريه. انا عزيزي احمد وليد التاني رفيع وبيلبس بيجامات وعنده موبيكا، مش انا اللي هقول لك تعمل ايه بفلوسك، انا بنقل ناقل توك توك مستثمرين. جون بوجل بيقول كذا، لاري فينك بيقول كذا، وورن بافيت بيقول كذا، لكن احمد وليد ما تجرأش. في النهايه يا عزيزي نصيحه بوجل كانت ناجحه ونافعه تماما في ال 50 سنه اللي فاتوا، ومحدش يعرف المستقبل. فمش معنى ان البورصه الامريكيه كانت بتزيد على مدار ال 100 سنه اللي فاتت حوالي 10% في السنه انها هتفضل تزيد 10% في السنه. اديك شايف شكل العالم وحظنا الجميل فيه. الله اعلم على ما نعرض الحلقه ممكن نكون بدانا نشم شط الكوكب. النووي از تايبنج. فخد بالك يا عزيزي انت تحديدا يوم ما تحط فلوسك في الاس بي 500 مش بعيد بقى تحصل حرب عالميه ثالثه، النظام العالمي ينهار، جائحه، انفجار عالمي، قوه عظمى، البيج بانج تحس انها عايزه تعمل تاني، ما تعرفش اللي هيحصل. المهم يا عزيزي ربنا يسترها عليا وعليك وعلى حافظتك الالكترونيه. مين وايل اللي انا متاكد ان شاء الله هيفيدك، انا اكيد متاكد. شوف الحلقات اللي فاتت، شوف الحلقات الجايه، انزل بص على المصادر، احنا على اليوتيوب، اشترك على القناه ارجو. انت عارف ليه يا عزيزي العرب زمان كانوا مستثمرين جامدين في البورصه؟ لا يا ابو حميد، لان كان عندهم اصول، مع ان كل ما كان يجي لهم سهم يرموه. ابو حميد تحسك الدعابي في حاله كساد، انت محتاج تكشف.